بالمعروف والنهي عن المنكر. متفق عليه. عن أبي طلحة زيد بن سهل رضي الله عنه قال: كنا قعودا بالأثنية نتحدث فيها، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام علينا فقال: ما لكم ولمجالس الصعودات؟ اجتنبوا مجالس الصعودات. فقلنا: إنما قعدنا لغير ما بأس، قعدنا نتذاكر ونتحدث. قال: إما لا فأدوا حقها، غض البصر ورد